أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. كسر بدون للمتقين عند ربهم جنات النعيم. कसर पर कसरा जो जेर है मारूफ अदा हो, ज़म्मे पर भी दो। अफनजअलुल मुस्लिमीना कल मुजरिमीन। अफनजअलुल मुस्लिमीना कल मुजरिमीन। मा लकुम कैफ तहकुमून। मा लकुम कैफ तहकुमून। अम लकुम किताबुन फीहि तदरुसून। أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون إن لكم فيه لما أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم سلهم أيهم بذلك زعيم. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. صدق الله العظيم. صدق الله